راسك في فيلم وانت هو المخرج ديالو، عطيتي واحد الممثل دور خايب وطبيعي غادي يلعب داك الدور بالحرف. واش من المنطق تقلق منه وهو غير كيلعب السيناريو اللي عطيتيه؟ نفس الشيء في حياتك، الناس كيلعبوا فقط الدور اللي عطيتيه ليهم. يمكن دابا كتقول كيفاش انا عطيتهم هاد الدور وانا ما قلت ليهم والو، ولكن الحقيقة ماشي بالهضره كتعطي الدور، وهادشي اللي غنشرح ليك في هاد الفيديو. في قانون الافتراض الواقع ديالك كيعكس غير داكشي اللي كتفترض، ونفس الحاجة كتنطبق حتى على الاشخاص. بمعنى اخر، الا كنتي كتوقع انهم ما غيحترموكش وانهم ناس ما مزيانينش، فضروري غادي يثبتوا ليك بلي انت على حق. وخاصك تعرف واحد الحاجة مهمة، اي واحد في حياتك فيه بزاف ديال النسخ، نسخه زوينة ونسخة toxique، ولكن انت كتفعل غير النسخة اللي متوافقة مع الافتراض ديالك عليه. مثلا الا كنتي كتدخل العلاقات وديما كتصادف ناس toxique، دير pause وسول راسك اشنو كتشوف كل نهار في ال social media، حيت دابا ولات واحد الموجه كلشي كيقول الرجال toxique والبنات toxique، والا مشيتي مع هاد الموجه فراه مع الوقت كتولي هذه قناعة في العقل ديالك بلا ما تحس، وكتدخل لاي علاقة وانت اصلا مفترض داكشي، وبالتالي كتلقى غير نفس النوع ديال الناس كل مرة. ماشي حيت كلشي toxique، ولكن حيت هادشي هو اللي كنتي متوقع تلقاه. ودابا السؤال هو، الا كان الواقع ديالك كيتبنى من الافتراضات ديالك، فكيفاش نبدلو هاد الافتراضات باش يتبدل حتى الواقع ديالك؟ اول حاجة، الا ما عجبكش التعامل ديال شي واحد معك، الحل ماشي تبدلو، ولكن تبدل السيناريو اللي عطيتيه ليه. عطية دور جديد، داك الدور اللي بغيتي يتعامل به معك. وكيفاش دير هادشي اللي غنشرح ليك دابا. اول حاجة، وعى بالافكار ديالك، شنو كتقول على هاد الشخص وشنو كتقول على راسك. منين تجيك فكرة بحال راه ما كيحترمنيش، بدلها مباشرة وقول راه كيحترمني وكيقدرني، وماشي غير مرة واحدة، لا راه خاصك تبقى تاكد هاد الفكرة حتى تولي طبيعية في دماغك، حيت العقل ديالك في الاول غيرفضها، ولكن مع التكرار غادي يقبلها. علاش؟ حيت العقل ديالنا اي فكرة كتجيه جديدة وما موالفهاش كيبقى يرفضها، ولكن كل ما كررتيها وكل ما عاودتيها فما كيبقى عنده حتى شي choix من غير انه يقبلها، ومع الوقت هذه هي اللي غتولي الحقيقة ديالك. و bien sûr الا كنتي كتشوف راسك على اساس انك شخص ما كتستاهلش الاحترام، فراه عقلك غادي يعكس لك هذه الفكرة على شكل واقع. donc ديما غتلقى الناس ما كيحترموكش، حيت العقل كما قلنا شحال من مرة بلي الدور الوحيد ديالو هو يعكس الافكار ديالك على شكل واقع ويثبت لك بلي الافكار ديالك هما اللي صحاح. donc الخلاصة، ما تبدلش الناس، بدل الافتراض ديالك عليهم.